السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة جديدة من سلسلة دروس مادة الكونتابيلتي جنرال بالنسبة لتلاميذ السنة الثانية بكالوريا علوم اقتصادية، وكذلك السنة الثانية بكالوريا علوم التدبير المحاسباتي. واليوم ان شاء الله تعالى غنتكلموا على لا ريغولاريزاسيون دي ستوك. هاد الدرس هذا كيندرج ضمن لابارتي ديال les travaux d'inventaire, اللي فيها la régularisation des stocks, les amortissements, les provisions et la régularisation des produits et charges. اليوم غنتكلموا على la régularisation des stocks. دونك اول حاجه في هذا الدرس هذا خصنا نعرفوا شنو هما لي ستوك. دونك définition de stock. Donc, بالنسبة les stocks, il s'agit de biens entrant dans le cycle d'exploitation de l'entreprise. يعني واحد المجموعة ديال les biens اللي كتدخل في le cycle d'exploitation de l'entreprise، يعني في l'actif circulant. هاد les biens هادو ils sont soit vendus en l'état، هنا كنتكلموا على المارشانديز. بالنسبة les entreprises commerciales كيكون عندها المارشانديز، donc هادو qui sont vendus en l'état sans aucune transformation. او لا après transformation، وهنا غنتحدثوا على les produits finis بالنسبة les entreprises industrielles. Ou d'autres sont utilisés pour obtenir des produits finis، وهنا غنتحدثوا على les matières premières et fournitures. Donc عندنا trois types de stock. عندنا المارشانديز، عندنا les produits finis وعندنا les matières premières. بالنسبة لي marchandises, ils sont vendus en l'état يعني sans aucune transformation. بالنسبة لي produits finis, ils sont vendus après transformation يعني كنشدو الماتير première وكنديروا لها des transformations nécessaires pour obtenir des produits finis. وعندنا les matières premières يعني هذوك المواد الأولية المستعملة في الإنتاج ديال les produits finis. Donc عندنا المارشانديز، برودوي فيني والماتيير بروميير. بالنسبة للنقطة الثانية هي لا فارياسيون دو ستوك. الوغ كيما كنعرفوا ان لونتربريز ليكزارسيس كونطابل ديالها كيمتد على سنة، يعني من هنا ناخذ باغ اكزومبل هنايا السنة ديال 2021، يعني من لو 1 2021 حتى ل 31 12 2021. الوغ بالنسبة للول العام تيكون عندي ان ستوك انيسيال، كو سوا ستوك ديال الماتيير بريمير ولا برودوي فيني ولا المارشانديز، المهم ان ستوك انيسيال. في وسط العام لونتربريز كدير دي زوبيراسيون داشا اي دو فونت باش في الاخر العام كيبقى عندها ان ستوك فينال. بالنسبة للكالكول ديال الفارياسيون دو ستوك كنشدو لو ستوك فينال وكنقصو منه لو ستوك انيسيال. في هاد منين نبغيو نحسبو غادي تطرح عندنا جوج الحالات، يا اما تكون الفارياسيون دو ستوك كبر من الصفر، في هاد الحاله كيكون لو ستوك فينال كبر من لو ستوك انيسيال. هنا كنقولوا بالنسبه لا سينيفيكاسيون il s'agit d'un stockage، يعني تزاد عندي ستوكاج. بالنسبة لي مارشانديز والماتيير بروميير، إلا كان عندي ان ستوكاج هنا كيتنقصوا ليا لي شارج، دونك هنا كتكون عندي اون ديمينيسيون دو شارج. علاش؟ لأن الستوك فينال عندي كتير، بالتالي ما غنشريش الماتيير بروميير أو المارشانديز، بالتالي غنقص من لي شارج ديالي. بالنسبة لي برودوي فيني كيكون عندي اون اوغمونطاسيون دو برودوي، يعني اوغمونطاسيون دو فونت. الا كان ستوك فينا اكبر من ستوك انيسيال غيتزادوا عندي لي فونت، بالتالي غيتزادوا عندي لي برودوي. بالنسبه للحاله الثانيه ملي كتكون عندي الفارياسيون دو ستوك صغر من الصفر، في هذه الحاله كيكون لو ستوك فينال قل من لو ستوك انيسيال او صغر من لو ستوك انيسيال. هنا كنقولوا بالنسبه لا سينيفيكاسيون تقول il s'agit d'un déstockage. بالنسبة للمارشانديز والماتيير بروميير إلا كان عندي ان ديستوكاج دونك غنكون أنا في حاجة لي مارشانديز والماتيير بروميير، دونك جو في augmenter mes charges. بالنسبة لي برودوي فيني غيكون عندي une diminution de vente donc une diminution de produit. ندوزو لا كونطابيليزاسيون. لا كونطابيليزاسيون كيكون عندي دو زيكريتور بالنسبه لهاد
la régularisation des stocks, il y a deux écritures. L'écriture l'oula, je dois annuler le stock initial. Donc l'oula, annulation du stock initial. Qui va annuler le stock initial? Alors je vais débiter des comptes de variation et je vais créditer les comptes de stock, c'est la classe 3. Donc, باش ندير l'annulation ديال stock initial خصني ندير في الديبي les comptes de variation de stock. إذا كان عندي المارشانديز كندير variation de stock de marchandises. إذا كان عندي الماتير بريمير كندير variation de stock de matière première. وإذا كان عندي البرودوي فيني كندير variation de stock de produit fini. بالنسبة للكريدي كندير un compte de la classe 3 اللي هما les stocks. إذا كان عندي marchandises كندير marchandises. كانت عندي matière première كندير matière première. كان عندي البرودوي فيني كندير produit fini. وبالنسبة للمونطون كنحطو لو مونطون ديال لو ستوك initial. بالنسبة l'écriture الثانية c'est la constatation de stock final. Donc je dois annuler le stock initial et constater le stock final. باش نكونستاتي stock final غادي نقلب فقط هاد لي كونت. بالنسبة لو ديبي غندير un compte de stock, les comptes de stock, marchandises, matière première, produit fini. وبالنسبة للكريدي غندير les comptes de variation. Variation de stock de marchandises, variation de stock de matière première ou variation de stock de produits finis. وبالنسبة للمونطون كندير المونطون ديال le stock final. نشوفوا واحد لابليكاسيون قال لك l'entreprise نجاح vous communique les informations suivantes. Donc عطاونا لي ستوك ديال المارشانديز ماتيير بروميير برودوي فيني. عطاونا لي فالور في الاول العام لو 1 2021. عطاونا لي فالور ديالهم في لو 31 12 2021. دونك السؤال الاول قال لك calculer les différentes variations et donner leur signification. والسؤال الثاني قال لك passer au journal les écritures de régularisation nécessaires. alors بالنسبه السؤال الاول بالنسبه لي فارياسيون دو ستوك ديال المارشانديز الوغ كنشدو الستوك فينال نقصو منه الستوك انيسيال. ستوك فينال هو 320000 ناقص ستوك انيسيال هو 344000 غيعطينا ناقص 24000. وهنا بالنسبه للسينيفيكاسيون غنقول il s'agit d'un déstockage augmentation des charges. بالنسبه للماتير بروميير غنشدو ستوك فينال اللي هو 270000 نقص منه ستوك انيسيال اللي هو 216000 غيعطينا 53300. في هاد الحاله خرجت لنا بوزيتيف. دونك il s'agit d'un stockage يعني diminution des charges. وفينالمون بالنسبه للبرودوي فيني غنشدو ستوك فينال ناقص ستوك انيسيال 494000 ناقص 533400 غيعطينا ناقص 39400. il s'agit d'un déstockage signification donc diminution des produits. بالنسبة للكونتابيليزاسيون je dois annuler le stock initial, les comptes de variation, variation de stock de marchandises, variation de stock de matières premières, variation de stock de produits finis. Les montants, غندير المونطون ديال stock initial. بالنسبة للكريدي غندير marchandises, matières premières, produits finis ونعاود لي مونطون ديال le stock initial تحقيقا للمبدأ ديال la partie double. بالنسبة للبيلي غندير annulation du stock initial. Deuxième écriture, je dois constater le stock final. كيفاش كنconstater le stock final كندير في الديبي les comptes de la classe 3 marchandises, matières premières, produits finis. ou في الكريدي كندير un compte les comptes de variation. هنا كنحط لي مونطون ديال لو ستوك فينال وكندير في الكريدي لي كونت دو فارياسيون مع لو مونطون ديال لو ستوك فينال. الور هكذا غنكونوا يعني سالينا واحد لا بارتي السيونس الاولى ديال الريغولاريزاسيون دي ستوك. كنتمنى ان هاد لا سيونس تكون نالت الاعجاب ديالكم. الى عجبتكم ما تنساوش تبارطاجيوها افيك فو زامي باش يستافد اكبر عدد من التلاميذ. نتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.